طيب خليني بقى اقول لك ليه نادي الزمالك حظه نحس. طيب انا من كام يوم او من كام حلقه بالظبط جيت قلت لك في الحلقه ان تم سحب تراخيص ارض 6 اكتوبر من نادي الزمالك، ودي قلت لك انها هتكون كارثه على نادي الزمالك، كارثه اقتصاديه وكارثه ماديه على نادي الزمالك. صح؟ تقول لي صح، هقول لك ماشي. هتقول لي ليه؟ طيب هقول لك لان نادي الزمالك كان اتصرف اصلا في جزء من الارض واداه لرجل اعمال بناء على كلام الكابتن كريم حسن شحاته، واداه لرجل اعمال يعمل فيه كومباوند. دي الحاجه الثانيه، النادي الزمالك كان بدا اصلا في بيع المحلات التجاريه اللي هتبقى موجوده في الارض بتاعته، فبالتالي استلم فلوس. طب المبالغ دي وصلت لكام؟ ل 800 مليون جنيه. هتقول لي اقول لك دلوقتي نادي الزمالك مطالب ان هو